أهم لحظة بحياتنا لما نتخيل المستقبل ويجي اليوم اللي نعيش فيه مثل ما تخيلناه، لما نوعد بشيء ونعرف أن التحدي فيه صعب لكن نوفي بوعدنا. أهم لحظة بحياتنا لما نوصل للهدف والكل يعترف أننا نستحق اللي وصلناه. أهم لحظة بحياتنا هي اللحظة اللي نشوف فيها الفرح في عيون اللي آمن فينا وكمل معانا. أهم لحظة بحياتنا هي اللحظة اللي نشعر فيها بالفخر. ومين يقدر يخفي شعوره بالفخر فيك يا أعظم وطن؟